ناس كتير مننا بتهتم ان هي عاوزه تعيش قد ايه في حياتها، عاوزه تعيش كام سنه، بس مش ده المهم. ليه مش ده المهم؟ لان انت ممكن تعيش سنين كتير قوي في حياتك بس عايشهم وانت مش مرتاح، عايشهم وانت مش سعيد، عايشهم وانت تعبان ومريض وعندك امراض الدنيا والاخره، عايشهم وانت جنبك كيس الادويه وعمال تاخدها للنهار. بس المهم انت تبص للحياه ازاي، المهم انك انت تهتم قوي انت هتعيش قد ايه وكم سنه حاسس فيهم انك انت حي وصحتك كويسه وانت مبسوط وانت مرتاح. الغلطه اللي انت غلطتها او احنا عامه كلنا اي غلطه بنغلطها، الغلطه دي بتعتبر درس، درس لازم نتعلم منه بعد كده. المشكله هنا ان انت لو غلطت الغلطه دي وما اتعلمتش منها والغلطه دي اتكررت كتير، ساعتها ما بتبقاش درس ولا حاجه تتعلم منها، ساعتها بيبقى اسمه غباء، ان انت كل مره عمال تكرر نفس الغلطه.